بسم الله نبداو. الى السيد الوكيل العام المحترم في مدينة قنوطيره. قنيطره سير. وانه تقدر هذه السيدة تولي صحفية مشهورة على الصعيد الوطني. على الصعيد قلناها. وحاول اقناعي بشتى الطرق الى ان بشتى قلناها. وصل الى مبتغاه. مبتغاه قلناها. وتفاجأت انها باسم الشخص. باسم الشخص قلناها. رفقة اثباتات، كما انه ارغمني على عمركم شفتوا شي واحد كيكتب شكاية وما عرفش يقراها؟ ها هو الزروالي شوف. كما انه عاونوا عاونوا هذاك اللي حدا عاونوا. ارغمني على ملء شك. ملك شيك ديال ماكدونالد، على ملك شيك اسمع. على ملء شك. الزروالي مسكين والله تزرونا تبحوا بكم بالله. انا والله ما شوف انا نولي مكلخ بحالهم باش ندير لاباس، حتى ما يمكنش ملء شيك. كما انه الزروالي بحال كيشوف هذيك الشكاية. ارغمني على ملء شك بقيمة 300 الف درهم، 3 ديال المليون. 300,000 درهم عارف بعدا. الا ان اكتشفت النويه الخبيثة اذا انه استحوذ. استعوذ بقوة. استعوذ. عمري ما شفت شي واحد كيشكي بشي واحد وما عرفش يقرا الشكاية. استعوذ، عاود هذه استعوذ. استحوذ. استعوذ بقوة على زعما المحل اللي، زعما المحل زعما بغى يشرح لك وراه كاع ما فاهم. انه المحل اللي في قنيطره ميؤوس، وانه المحل اللي هو فهمنا فهمنا. وقع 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 ققو ققع. اقنعني ايضا. وقنع ايضا. وقرع. اعمى ان اعمل. ان اعمل. ان المحل التجاري. ما تعرفش يقرا صاحبي، ما تعرفش يقرا شكاية. والزروالي والله اخويا لا تنضحكوا معاك، عارف لا تنضحك معاك وما تعرفش يقرا شكاية صح. بتيفلت ميؤوس منه. مرحبا بك، مرحبا بخويا العزيز نادى، تحياتي. مرحبا بخويا العزيز نادى، ما تعرفش من المؤنث من المذكر. مرحبا بخويا العزيز نادى اسمع. ميؤوس منه. مرحبا بك، مرحبا بخويا العزيز نادى، تحياتي لكم. اللي تقول ما انت عاهره، اللي ماشي عاقه فعاقه واكبره عاقه. عاقة وأكبرة عاقة، عاقة وأكبرة. كبيرة عاقه في العالم. ربي شكون كيتفرج في هذا؟ هذا اللي كيتفرج فيه راه مكلخ، شي الزروال كيتفرج فيه والله تمكلخ بالله 100%. وستتظل عائلة كل وستتظل، نعاودوها. شوف هذا راه هكا اللايفات ديالو كلهم هكا. وستتظل عائلة كلكم. وستتظل. لا يهمكم الشرف. السبع أفت أف أصعب أف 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 أفتخ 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 أفت أف أصعب أف. أفتخ لي أفتخ لي أفتخ لي شي جوان أفتخ أستخ. السبع أفت أف أصعب أف أف. فخ فخ خرجي خرجي أثفو. أصعب حيوان في الزروالي الله تعالى بالله. الافتراس. متشرد صادق. صادق صادق هي صديق صادق. المحامي اللي فطر تيزلع اليوم تتكون داير haut-parleur كلشي تيسمع. haut-parleur haut-parleur. ما كيعرفش اصاحبي والو والو ما كاينش والو. انا ما نستافدش انا من هذا، ما تيعرف والو. غادي نسمعكم واحد القطعة ديال تحفة تيقول المغاربة fuck you، تيقول fuck you. اسمع شنو كتعني fuck you. قال لي المتابعين ديالو نتوما fuck you، زعما fuck you هي الجنس، سيروا ديروا الجنس. دابا تحفة كيقول المتتبعين ديالو fuck you، زعما سيروا ديروا الجنس. اما بالنسبة للشكايات بعض اخويا هاد الناس الله يرفع والله الا كاين على ال comique في السوشيال ميديا صح. ها هو غيطيح لي عاوتاني. تخيل واحد ما تيعرفش يحط تليفون، ما كيعرفش يحطه باش يدير live، كيعاود يطيح ليه، يبقى يطيح ليه، يطيح ليه ال live كامل وكيطيح ليه. شوف شفتي هذا راه في شهر 5 شهر 10. شهر 5 شهر 10. الإخوان شنو هو هذا الشهر هذا؟ شهر 5 شهر 10. دائما تنشوف التشين. التدشين، سمع التدشين اش غيقول لها. سمع التشين، من التشين جايه، من التشين. سمع التدشين، سمع. ما يمكنش، راه ما يمكنش. شوف شوف، لا جينا ندويو، هاد الناس ماشي ديال السوشيال ميديا. الا جينا بصح نهضروا معقول كمغاربه، راه حق المغرب غادي اللور. باش نهضروا بصح بلا ضحك، راه حق المغرب غادي اللور. وهاد حقل كيقولوها الناس العروبية القدام، حقل، انا كنقولها بهاد le terme هذا. وحق المغرب غادي اللور، ما يمكنش. راه هادو ce sont، راه ديما تنعاود نسطر عليها، هادو راه influenceurs. ما يمكنش هادو يكونوا في المغرب تي عندهم قنوات وكيتبعوا ناس. دابا هذا لا تفرج فيه دري صغير، اش غيستافد منه؟ والو. تفرج في راجل كبير، اش غيستافد منه؟ والو.